على اليمين أشمر. هذا تمارين، هذا بيقوي العضلات، هذا بيزيل الاحتقانات، بلين هالأغشية وهالغضاريف، وبحرك الدورة الدموية للغدة الدرقية والغدة الجاردرقية اللي بيجي موقعها ورا الغدة الدرقية، اللي مسؤولة عن إفراز الكالسيوم وتعديل مستوى الكالسيوم في الدم. الغدة الجاردرقية والغدة الدرقية مسؤولة عن الحرق وين ما يكون في كل خلايا الجسم. فأنتوا في العملية نشطوا الدرقية والجاردرقية بشكل كبير، وبالأساس إحنا نشطنا الغدة النخامية. يعني إذا بدنا نيجي على الفعالية الهرمونية وراء هذه العملية، يعني هاي الحالة بتخليكم تفرزوا ميلاتونين أكتر وتناموا بشكل أفضل. ماشي، خلصنا من كل هذه الأمور. هلا نيجي للأهم، الأهم اللي هو وضعية النوم الصح واحد بيعاني من الشخير. هذا هو اللي بدنا الملخصة، بس هذه العمليات عشان نخلصكم من الشخير. يعني تعمل يوميا، ممكن إذا واحد معني وحتجيب نتيجة أكيد 100%. خدوها من محسوبكم. وقبل ما أدخل في الطرق الثانية كمان لتنظيف الجيوب الأنفية، العطسة. يعني تحطوا فلفل، أي شيء تستنشقوا وتعطسوا، انتوا بتطلعوا هواء بسرعة 150 كيلومتر بالساعة من الحويصلات الهوائية من القفص الصدري، وبضلوا طالع لمنطقة الجيوب الأنفية. يعني 150 كيلو هدول بطلعن بطريقة سريعة. هاي أفضل تنظيف للجيوب الأنفية، العطسة. وعشان هيك نقول رحمكم الله. الشغلة الثانية اللي حتساعدكم، هذه في مخدات صغيرة هيك بتكون، هذه احنا ممكن نعملها في البيت. هذه ممكن نحط فيها خليط من الأعشاب وخليط من البذور. البذور أفضل بذور تحطوها فيها. عندكم السمسم، عندكم القرنفل، عندنا الحب السوداء، عندنا الخردل، عندنا الحلبة. وتخلطوا البذور هذه مع أعشاب اللي هي أهمها النعناع مع الزعتر أو الأوريجانو، البابونج كويس كتير، ينخلط مع الحبوب هذه بمقدار نصف لنصف. وهاي الحبوب تكون في الجرابة هذه أو في الوعاء هذا، وتكون بس في شكل جاف، وتتشمس كل يوم مع أشعة الشمس، لأنه إذا وصلها رطوبة معناته حتخرب الأعشاب والحبوب. وفي هاي الحالة هذه بدها تكون رفيقتي أثناء النوم، وممكن استخدمها في وضعيات النوم اللي هلا حنفرجيكم إياها. فباخذها معي. هذه بتوسع يعني تبخيرة ذاتية، وبتنشط الهواء اللي بدكم تناموا فيه. الغرفة اللي بدكم تناموا فيها هلا بدنا نمنع أي حساسية، سواء غبار سواء جراثيم في الجو. ففي هاي الحالة الغرفة لازم تكون مهوية، الشراشف لازم تكون مغسولة بشغلات طبيعية. الأفضل مياه ساخنة مع شوية خل اللي تتعقم، ما يكون في روائح ثانية. الروائح المسموح فيها فقط اللي هي الريحان، الزعتر، النعنع، البابونج، اليانسون، هذه الليمون، الملح. هذه كلها روائح مسموح فيها بالغرفة عشان نقدر ننام مظبوط، ويكون في عتمة، ويكون في صوت، في تهوية مظبوطة. وفي هاي الحالة بننتقل لوضعية النوم الأصح. احنا حكينا انه يعني الاغلب بفضل وضعية النوم على الجنب اليمين، مش عشان الجنب اليمين لما ننام على الجنب اليمين بيكون في تروية اكثر للدورة الدموية للرئتين. القلب في المنطقة الشمال بيكون مرتاح، الكبد بيكون مرتاح، والجهاز التنفسي والدماغ أفضل وضعية لإراحته. وإحنا بنحكي هلا عن مشكلة تنفسية، تضيق في الأقنية. إذا بدنا نختار النوم على الجنب اليمين والنوم على الظهر بوضعية الركبة في وضعية معينة. المطلوب مني بده يكون عندي المخدة هاي اللي هي مخدة طبيعية، بس بدي أعليها شوية وأعمل لها adjustment، أشوف بتمشي مع الركبة ولا لا. في هاي الحالة بنام على جنب اليمين، والتظبيط بده يكون إنه الركبة تكون مستقيمة من ناحية العمود الفقري والنخاع الشوكي. في هاي الحالة القناة هذه
بتكون مفتوحة بشكل أفضل. وعشان أسهل الأمور على حالي لازم أحط مخدة أو مخدتين بين كتافي، يعني أبقى حاطط كتفي وعلى المخدة، والرجلين بين الرجلين بين مفصل الركبة يكون في مخدة مخدتين. في هاي الحالة أنا بكون نايم في الوضعية هذه اللي هي مريحة نوعا ما. اللي ما بتناسبه الوضعية هاي على الجنب، في هاي الحالة بده المخدة العادية يضمن إنه مرفوعة شوية ومعدلة، ويبقى راسنا شايفين الزاوية اللي محطوط فيها الراس. هذه أفضل زاوية، إنها تكون المجاري الهوائية من الأنف للرئتين للبلعوم مفتوحة بالشكل الصح. في حال أنا شلت المخدة وحطيت راسي لورا أو على الرول اللي حكينا عنه كويس لمشاكل وآلام الرقبة والديسكات، الرول هذا البشكير الفوطة اللي بدي ألفه وبدون مخدة، أنام على ظهري وانا رقبتي لورا بدون مخدة بس بالرول. هاي افضل وضعية للي عندهم ديسكات، بس اللي عندهم شخير هاي اسوأ وضعية لإلهم وهيزيد الشخير. عشان هيك احنا لوضعية الشخير والمشاكل التنفسية لازم نكون اذا نايمين على ظهرنا رافعين ركبتنا بالطريقة هذه. المشاكل التنفسية اللي بتكون واضحة، الوضعية واضحة. المشاكل التنفسية اللي بتكون هذا الشخير بيؤدي لتوقف النفس في الليل، سليب أبنيا. هذه الأعراض الخطرة اللي بدناش نوصلها. فتوقف النفس، واحد عنده مشكلة شخير، مشكلة تنفسية، ضغط على الجهاز التنفسي، إذا الوضعية الأصح